بداية كل عام وانتم بخير، رمضان مبارك على الجميع وربي يتقبل منكم طاعتكم. في أسواق سيولتها ما بتتوقف، أكيد في بعض الأشخاص الناجحين واللي بنوا ثرواتهم من الأسواق، لكن هل بتعتقد أنه أصحاب الثروات وصلوا بثرواتهم من التداول اليومي أو الاستثمار طويل المدى أو حتى الاستثمار بفكرة؟ رح نجاوب على السؤال باستعراض في حلقة اليوم أغنى 10 أشخاص بالعالم في مجال العملات الرقمية بعام 2022. إن كنت مهتم بمحتوى الاستثمار عامة والعملات الرقمية خاصة، ما تنسى تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس، وفضلا وليس أمرا تضغط لايك لتساعدنا للوصول لأكبر عدد من المهتمين، وما تنسوا تدعوا لنا دعوة حلوة بلكي صرت ملياردير. ننطلق. السلام عليكم، أنا أحمد عزام وهذه هي قناتي يلا اقتصاد. نبدأ من الأقل ثروة بشكل تصاعدي، فمع رقم 10 رح نبدأ. ماثيو روزاك هو الغلبان والفقير معانا بالقائمة، ثروته 1.4 مليار دولار بس. هو أحد مؤسسي ورئيس مجلس إدارة بلوك، وهي شركة ناشئة في مجال تكنولوجيا البلوك تشين اللي بتقدم الاستثمارات في مشاريع مثل المساعدة على تخزين الأصول الرقمية. بتساعد بلوك كمان الشركات اللي بتحاول معالجة المعاملات من أجل المعاملات المستقرة أو العملات المشفرة المرتبطة بقيمة العملة الورقية. في التسعينيات وأوائل العقد الأول من القرن ال21 عمل روزاك في VC كرائد أعمال قبل تكوين محفظة عملات رقمية بدءا من عام 2012. رقم 9 في قائمة الأغنى في مجال العملات الرقمية هو مايكل سيلر، ثروته 1.5 مليار دولار. هو المؤسس والمدير والرئيس التنفيذي لمايكرو استراتيجي اللي أسسها في عام 1989. كان مايكل أكبر المعادين للبيتكوين في عام 2013 وتحول لأكبر المتحمسين والداعمين للبيتكوين في عام 2020. في شهر 8 تحديدا من عام 2020 بدأت مايكرو استراتيجي بشراء البيتكوين قيمة 250 مليون دولار، ثم 175 مليون دولار، وب 650 مليون دولار بنهاية عام 2020، غير الشراءات اللي نفذها مايكل له شخصيا طبعا. وبوقتها دخل مايكل لقائمة المناصرين للعملات الرقمية، واللي كان بدعم البيتكوين كأنها أداة للتحوط من التضخم. ثامن في القائمة عندنا هو فريد إهراسام، ثروته 2 مليار دولار، وهو مستثمر أمريكي وهو المؤسس المشارك والشريك الإداري لشركة استثمار العملات المشفرة بارادايم، الشركة للاستثمار في العملات المشفرة والشركات اللي بتركز على سوق العملات الرقمية. هو المؤسس المشارك طبعا لشركة كوين بيس. ببداياته بعد تخرجه كان تاجر بالعملات الأجنبية في بنك الاستثمار جولدمان ساكس في نيويورك. في عام 2012 شارك إهراسام براين أرمسترونغ في تأسيس كوين بيس في شقة في سان فرانسيسكو كطريقة لعشاق العملات الرقمية لتداول عملات البيتكوين والعملات الرقمية الأخرى، وبيمتلك 8.9% من أسهم كوين بيس في عام 2021. رقم 7 بين الأغنى في مجال العملات الرقمية هو جيد ماكالب، ثروته 3 مليار دولار، وهو مبرمج أمريكي تجاوز منتصف ال40 بالعمر، مؤسس مشارك لشركة ستيلر. في عام 2000 أنشأ إيدونكي 2000 واللي صارت واحدة من أكبر شبكات مشاركة الملفات بهداك الوقت. في عام 2007 أسس شركة أخرى طورت لعبة اسمها The Far Wild. ماكالب هو مبتكر ماجيك The Gathering Online Exchange، هو موقع إلكتروني معروف لبطاقات التداول. تم تحويل الموقع في النهاية لبورصة بيتكوين اسمها MT.Jocks. في عام 2011 تم بيعها لمارك كاربلس. ماكالب هو أحد مؤسسي ريبل وترك الشركة في عام 2013. بالمناسبة ما تم ذكر اسمه في شكوى هيئة الأوراق المالية والبورصات. لما ترك ريبل أسس مؤسسة ستيلر ديفلوبمنت فاونديشن في عام 2014. على عكس ريبل هي شركة ربحية، وأنشأ ماكالب ستيلر كمنظمة غير ربحية. رقم 6 الأغنى في مجال العملات الرقمية باري سيلبرت، ثروته 3 مليار دولار و20 مليون. كان باري سيلبرت من أوائل المستثمرين في صناعة العملات الرقمية من عام 2012. قبل الدخول في مجال التشفير حصل سيلبرت على بكالوريوس في التمويل، وعمل كمصرفي استثماري في هولي هان، وأسس 2 من أكثر الشركات شهرة في صناعة العملات المشفرة وهم جراي سكيل وإنفستمنت ديجيتال كرنسي جروب. بتشتهر جراي سكيل بثقتها الاستثمارية في البيتكوين، واللي بتمتلك ما يقارب أصول بقيمة 20 مليار دولار، واللي ترك منصبه كرئيس تنفيذي في عام 2021 ليركز على DCG اللي بتوفر التمويل الأولي للشركات المرتبطة بالبلوك تشين. يعتبر مستثمر بالبدايات في كوين بيس وريبل. أوجد ديجيتال كرنسي جروب أو DCG والرئيس التنفيذي إلها، وهي مجموعة من 5 شركات بتركز على العملات الرقمية، واستثمرت بأكثر من 2000 شركة ناشئة. كان عنده سكند ماركت طبعا، واللي باعها لناسداك بصفقة ما انكشفت قيمتها.
رقم 5 في الأغنى في مجال العملات الرقمية هو تايلر وينكليفوس، رجل أعمال أمريكي مستثمر بالبيتكوين، مؤسس وينكليفوس كابيتال مانجمنت من مواليد 1981. شارك تايلر مع أخوه كاميرون وينكليفوس في تأسيس هارفارد كونكشن واللي تسمت بعدين بكونكت يو في عام 2004. رفع تايلر مع أخوه كاميرون دعوى قضائية ضد مارك زوكربيرج على أنه سرق فكرة كونكت يو عمل فيسبوك في عام 2004. تم التوصل لاتفاق في عام 2008 بقيمة 65 مليون دولار. في عام 2014 أسس تايلر وكاميرون شركة جيميني، وهي بورصة عملات رقمية في نيويورك، بيتم تنظيمها من قبل وزارة الخدمات المالية لولاية نيويورك. عنده ممتلكات بالعملات الرقمية مع أخوه التوأم ب70 ألف بيتكوين بس وشوية عملات رقمية. رقم 4 في قائمة الأغنى في مجال العملات الرقمية هو كاميرون وينكليفوس. كاميرون هو التوأم لتايلور، يعني نفس اللي حكيناه عن تايلور بينطبق تماما على كاميرون لأنهم شركاء بكل الأعمال. عنده ممتلكات بالعملات الرقمية مع أخوه التوأم 70 ألف بيتكوين زي ما حكينا وشوية عملات رقمية. ثروته تقدر بزي أخوه ب4 مليار دولار. رقم 3 في قائمة أغنياء الكريبتو هو كريس لارسون. تقدر ثروة كريس ب4 مليار و40 مليون دولار. شارك كريس لارسون في تأسيس تريبل في عام 2012 باستخدام تقنية بلوك تشين، وبيشغل حاليا منصب الرئيس التنفيذي لمجلس إدارة ريبل، وكان المدير التنفيذي السابق. قبل ريبل شارك كريس في تأسيس شركة بروسبر وشغل منصب الرئيس التنفيذي إلها، وهي سوق إقراض عبر الإنترنت. رقم 2 في قائمة الأغنى هو براين أرمسترونغ من مواليد 1983. تقدر ثروة براين ب6 مليار و30 مليون. هو مدير أعمال أمريكي ومستثمر، وهو الرئيس التنفيذي لمنصة العملات المشفرة كوين بيس. عنده بكالوريوس في الاقتصاد وعلوم الكمبيوتر وماجستير في علوم الكمبيوتر. بدايته كانت كمطور لشركة IBM، واشتغل مع Airbnb كمهندس برمجيات، وبيقولوا انه واجهته صعوبات الحوالات لامريكا الجنوبية. بنفس الوقت كان بيشتغل على البرمجية بلغة روبي وجافا سكريبت لشراء وتخزين العملات المشفرة. فالصعوبات اللي واجهها تحولت لفكرة. هذا الشيء طبعا دائما بنسمعه عند الناجحين. في عام 2012 حصل على تمويل بقيمة 150 ألف دولار واللي استخدمه لتمويل كوين بيس. في عام 2012 شارك أرمسترونغ وفريد إهراسان في تأسيس كوين بيس. قيمت جولة تمويل 2018 الشركة ب 8.1 مليار دولار. في ديسمبر 2020 تقدمت الشركة للجنة الأوراق المالية والبورصات ليتم طرحها للاكتتاب العام من خلال إدراج مباشر. فبعد الإدراج المباشر في أبريل 2021 ارتفعت القيمة السوقية لكوين بيس ل 85 مليار دولار. الأغنى على الإطلاق وبفارق كبير هو سامويل بانكمان فريد، ثروة وصلت ل 24 مليار دولار. سام هو رجل أعمال أمريكي، وهو المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة FTX في عام 2019، هي بورصة للعملات المشفرة. بدير الأصول من خلال ألاميدا ريسيرش اللي أسسها في أكتوبر 2017، وبيمتلك 90% منها. عمره حوالي 30 سنة فقط. عنده بكالوريوس بالفيزياء والرياضيات. أهم قصة بتذكر أني قرأتها لسامويل أنه كان يستفيد من سعر البيتكوين في اليابان مقارنة بأمريكا، فكان في فرق السعر بالدولتين، فكان بيشتري من المكان الأرخص وببيع بالمكان الأغلى اللي بنسميه طبعا اربيتراج بأسواق المال. وبيقولوا كان بحقق يوميا 25 مليون دولار بس. سام بيتبرع ورح يتبرع بمعظم ثروته للجمعيات الخيرية بناء على فلسفة بسميها earning to give، كسب العطاء. أتمنى أن تكون الحلقة ممتعة وتكون محفزة إلكم. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.